Bonjour. اليوم غادي نشوفوا les sons lexicaux. C'est quoi les sons lexicaux? La définition. Les sons lexicaux c'est un groupe de mots qui expriment un même sens ou qui indiquent une même idée. يا إما يكون nom, verbe, adverbe. شنو كتعني لي sons lexicaux؟ C'est un groupe de mots. واحد المجموعة ديال الكلمات اللي كتعبر لينا على نفس المعنى واللي فيه يقدر يكون فعل ولا يعني نو يعني زعما هاد الحقل الدلالي ماشي بالضروره يكون اسم ولا فعل ولا ادفيرب ولا راه يقدر يكون حوايج اخرين ولكن المهم المعنى نفسه. هنا تنشوفوا لي رول دي شون ليكسيكو. indiquer le thème général d'une œuvre, indiquer le sentiment d'un personnage. Donc indiquer le thème général d'une œuvre, c'est-à-dire كنبينوا القضيه العامه ديال هذاك لوفر ولا ديال هذاك الكتاب. indiquer le sentiment d'un personnage، المشاعر كنبينوا المشاعر ديال هذوك الشخصيات اللي عندنا في داك لوفر. دابا غادي ندوزو لواحد ليكزارسيس. Relever le champ lexical des sentiments et le champ lexical de la mort. C'est-à-dire قالك بين لينا هنايا او استخرج الحقل الدلالي ديال المشاعر لي سنتيمون، الحقل الدلالي ديال لا مور او الموت. عندنا peur الخوف، noir السواد كادافر الجثة، inquiétude القلق، solitude الوحدة، enfer جهنم، malheur الحزن، paradis الجنة، timide الحياء أو الحشمة، tuer القتل، mourir الموت. وحاولوا عافاكم أنكم تخرجوا التمرين قبل ما ندير لا كوريكسيون. هنا في لا كوريكسيون عندنا لو شون ليكسيكال دو سنتيمون، الحقل الدلالي ديال اللي كيعبروا لنا على المشاعر الأحاسيس. هنا عندنا لا بور هو الخوف، لا سوليتود الوحدة، لانكيتود القلق، لو مالور أو الحزن، تيميد الحياء. هادو هما الكلمات اللي تعبروا لنا على لو شون ليكسيكال دو سنتيمون، الحقول الدلالية اللي كتعبر لنا على المشاعر. ودابا غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال لي شون ليكسيكال دو لا مور. هنا شنو عندنا؟ نوار اولا اسود، كادافر الجثة، tuer قتل، enfer جهنم، paradis الجنة، mourir الموت. هادو هما لي شون ليكسيكال دو لا مور. هنا خصكم تفهموا انه فاش عطاونا باغ اكزومبل في هذا المثال هذا عطاونا لا مور وعطاونا لي سنتيمون، يعني شنو الكلمات اللي تعبروا لنا على لا مور اولا الموت وشنو الكلمات اللي تعبروا لنا على لي سنتيمون. دونك هذه حاجه سهله خصكم تفهموها. ودابا وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو، كنتمنى تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا شويه. كنتمنى لكم التوفيق، بون كوراج لكم كاملين، وكنتمنى تخليو ليا التعليق ديالكم الا عجبكم لا فيديو، وإلا ما فهمتوا شي حاجه وإلا بغيتوا دروس جديده اللي غادي تكون عندكم ان شاء الله في الجهوي خليوها ليا في الكومونتير، وما تنساوش ديروا ليا لايك الا عجبكم لا فيديو وسبسكرايب، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله.